سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي درتو مع هاد البرد؟ المهم اليوم راه غنشارك معكم شوية ديال التقليه كيف ما كتشوفوا، اللي كيف ما شريتها وغسلتها مزيان. انا ما كنقيهاش بهاد، ما كنحيدش لهاد الكحل حيت ما كنسلقهاش، كنغسلها مزيان بالملحه شوية د الخل صافي وكنطيبها كيف ما كتشوفوا على بركة الله. هي عندنا دابا هنا التقليه، ها هي كيف ما كتشوفوا. عندنا هنايا البصله، حبه كبيرة ديال البصله، عندنا واحد حبه مطيشه، عندنا شوية قزبر ومعدنوس مسحوقين، عندنا العطريه كيف ما كتشوفوا ها هي هادي، عندنا فيها الخرقوم عرق، عندنا الكمون، عندنا القزبر يابس، عندنا سكينجبير، عندنا الملحة، شوية البابريكا ورقة موسى. عندنا هاد المنسم اللي كندير ديما كناخذوه من المرجان، ديري منه شوية مقدار اللي كتقدري عليه. عندنا هنا الزيت بلديه كيف ما كتشوفوا، عندي هنا واحد طريب الحامض والثومه. دابا نحطها تتقلى واحد شوية ومن بعد ندير عليها الزيتون، وغادي نرافقها ب les épinards ها هما كما كتشوفوا، او السلق كما كتقولوا ليه السلك. غنرافقهم ب les épinards معاه شوية ديال الزيتون مقطع كما كتشوفوا، الحامض، العطريه. عندي معاه جوج الحوايج، الكمون وخرقوم العرق والملحه، شوية زيت بلديه. هنا البصله محكوكه مع الثومه، هنا عندنا قزبر ومعدنوس، واحد المزوده ديال الفلفله، وعندي هنايا مع التقليه واحد زبيده اخرى. المهم نقطعو ونقادو ونكمل معكم على بركة الله. كيف ما شفتوا البنات ها هو كيتقلى، انا مشعله عليه البوطه. المهم نتقلى مزيان ونروي ونخليها طيب، وعاد من بعد ندير معها الزيتون. شوفوا العافية كي دايرة شوية ما مجهداش. وها هي التقليه و les épinards كيفاش جاو، ما شاء الله تبارك الله. شوفوا التقليه معلكه و les épinards خاصهم يكونوا شوية ناشفين، كتكب عليهم واحد شوية الزيت بلديه من الفوق، ومول ترافقين بالخبيزات باش تاكلي وزيد الماء، وبالصحه والراحة. اللي عجباتو ما يبخلش عليا بالمتابعة ولايك، وشكرا شكرا لكم بزاف. راه وقيته البرد هادشي راه وليت عاشر.